ايش يا معلم؟ هلا جبر. إذا مش هذا ميسي، شو صاير طريش؟ شو بدك ميسي؟ قصدي جبر، شو في؟ بدي ال 50 ليرة، مش اتفقت انا وياك تعطيني 50 ليرة عشان اعمل حالي ميسي؟ طب خلص، مر الجمعة الجاي بحلق لك ببلاش. لا بزبطش والله، انا الليلة غير اقلبها مذبحة. بدك تقلبها مذبحة؟ مش عاجبك للفوز. صدقت حالك؟ لا صدقت حالك انك ميسي. مين؟ انا. مين انا؟ انا انا. مين انا انا؟ زمان انا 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 بدك تجنني في انا يا زلمة. شو بدك؟ فالنتينو بدي اجيب كاظم الساهر يا اخوي. تكهنا، واحنا مين بدنا نجيب؟ انا المرة هاي بدي اجيب يا حبيبي. شو يا حبيبي، بدك تجيب لك واحد من عيلتك يعني؟ لا، بدي اجيب محمد رمضان الاسطورة. شو رايك اندفك بايدي اجيبك من قويسمه؟ من وين بدك تجيب يا اخوي محمد رمضان؟ خلي الموضوع علي، على الساعة 3 كل شيء بكون جاهز يا حبيبي.